وهالمرة الفيديو مع هالشباب الطيبة، أسود دبابات، أسود الدبابات، أسود دبابات حرس جمهوري منطقة خان العسل. هدول الشباب نحن بدنا نوجه لهم التحية عبر صفحتي، وحبوا يطلعوا معنا بس لحتى نقول إنه هالشباب كانوا مشاركين وحاطين دمهم على كفهم، وهلا هن بخان العسل ومتابعين التقدم إلى عمق الريف الغربي. بدي منكم تحية لهالشباب، وهالشباب كلياتهم الطيبين الوجوه الحلوة بيسلموا عليكم. بالروح بالدم نفديك يا بشار، بالروح بالدم نفديك يا بشار، بالروح.